كل سنة وانتم طيبين، كل سنة وانتم معيدين وبخير وسعادة وفرح. كلها أيام ويهل علينا العيد بجماله وفرحته. طبعا كلنا أكيد وحشنا كوباية الشاي أو كوباية النسكافيه. تعالوا نتفرج على الفيديو ده ونشوف هنعمل ايه في الأول. كل سنة وانتم طيبين، كلها أيام ويهل علينا العيد، يهل علينا العيد بجماله وفرحته. بس ما نقدرش ننكر ان برضو ان احنا نودع رمضان مش حاجة سهلة علينا، لانه احنا بطبيعتنا شعب عاطفي جدا، وفكرة ان احنا نودع، كلمة نودع اي حاجة بتوجعنا جدا. بس ربنا خلق العيد عشان ننبسط، وعلشان يبقى مكافأة لينا بعد صيام شهر كامل، وبعد عبادات، وبعد طقوس جميلة قعدنا 30 يوم او 29 يوم نعملها. عايزين نقول انه لازم كل حاجة تاخد حقها، بمعنى انه احنا واحنا صغيرين كنا بنحس بالعيد قوي، اعتقد دلوقتي ما بقناش نحس بيه زي زمان. يا ترى ليه؟ يمكن لانه الطفل ما عندوش مسؤوليات، ما عندوش التزامات، ما عندوش مخاوف من حاجة، بس الكبير طول الوقت بيفكر اذا كان وراه حاجة التزام او وراه مسؤولية معينة، بيفضل طول الوقت يفكر فيها. حتى لما بيجي المناسبة ما بيعرفش يستمتع، بيبقى عمال يفكر وشايل هم الحاجة اللي هو خايف منها، أو شايل هم القسط اللي وراه، أو شايل هم المسؤولية اللي وراه. طيب خلينا نقول إنه العيد ده فترة صغيرة جدا، 3 أيام، أو لو كان العيد الكبير 4 أيام، فخلينا نعيش ال4 أيام دول أو ال3 أيام دول شادين الفيشة وفصلين السكينة وخلاص، ونقول إحنا عايزين نكون مبسوطين في ال3 4 أيام دول، عايزين نحتفل. إذا كان سعادتنا في لما نلم صحابنا ونلم حبايبنا ونلم الناس اللي بنحبهم وبيحبونا ونجتمع مع بعض، اذا كان في ناس سفرها بيبقى هو ده الشيء الممتع بتاعها، هو ده العيد بتاعها، يسافر. في حاجات ما بتبقاش مكلفه قوي، يعني مش لازم كل حاجه نربطها بالماديات، في حاجات بتبقى سعرها مناسب وما تبقاش غاليه وفي نفس الوقت بتأدي الغرض. اذا كان سعادتك او عيدك في ان انت تحقق إنجاز كان نفسك تعمله من فترة طويلة، بس دي الوقت مثلا ما كانش مساعدك، أو إن أنت كنت بتحضر له بس لسه ما كانش ساعتها الوقت المناسب، كافئ نفسك وقول أنا هعيد بإن أنا خلاص خدت القرار الحلو اللي أنا منتظره بقالي فترة وإن شاء الله هنفذه. دايما مكافأة ربنا لينا بتبقى في المناسبات اللي ما بتجيش إلا مرة في السنة زي الأعياد. ليه ربنا بيكافئنا وإحنا دايما بنعاقب نفسنا؟ خلينا دايما ندي كل حاجة حقها، العيد ياخد حقه، وبقية السنة مسؤوليات والتزامات. كل سنة وانتم طيبين، كل سنة وانتم معيدين، كل سنة وانتم دايما بخير وصحة وسعادة. أشوفكم على خير.